اذا غنكملوا البارتي الثانيه ديال لو كورون الكتريك كونتينيو. اللي ما شافش الفيديو الاول يرجع يشوفو. وصلنا هنا للفقره الثالثه لا ميزور دو لانتونسيتي دو كورون. من بعد ما تعرفنا على لانتونسيتي دو كورون كيفاش العلاقه باش نحسبوها وداك الشيء، دابا نشوفوا كيفاش نعبروها تجريبيا، يعني بواسطه الجهاز المستعمل اللي هو لومبيرمتر. كما كتشوف فيه جوج انواع، كاين هذا النوع هذا كيعطيك نيشان في الشاشه شحال فيه، وكاين هذا ديال ليغوي كتبقى متبع هذاك ليغوي كتشوف فين تدريجه غيحبس. وهنا الرمز ديالو اللي كنستعملو في لا ريبريزونطاسيون ديال ديال الدارة الكهربائية. هنا العلاقة اللي كنخدمو بها بالنسبة للاخر، بالنسبة لهذا هاد لومبيرميتر ايغوي، هذا اللي فيه ليغوي اي ايغال سي ان على ان زيرو. سي هو الكاليبر هو هذا اللي كنلقاو في هاد التدريجات، هذا هو الكاليبر. هاد اللعيبات شحال فيه، واش 300 ملي امبير، واش كتلقاو هنا وحدة بالميلي امبير، كتلقاو هنا الامبير، يعني اش بيتي، واش من كاليبر بيتي، واش صغير ولا كبير. ومن بعد كاينه ان نومبر دو ديفيزيون، هو العدد ديال التدريجات لاش كتشير هذيك الابره ليغوي. و ان زيرو هو النومبر دو ديفيزيون توتال دو كادرون، وهذا العدد ديال التدريجات اللي تيكونوا في الكادرون. هنا كنلقاو هنا جوج، كاين ديال 100 وكاين ديال 200 على حسب لومبيرمتر شنو فيه. المهم كتقسم على هذاك العدد لو نومبر توتال. هادشي اللي كاين بالنسبه لهاد العلاقه. نزيد واحد الشيء، نهضروا شويه على هاد العلاقه الاخرى، لانسيرتيتود ابسولو سميتها، اللي هي سي فوا اكس على 100. كتعطينا واحد الفكره على هذاك لومبيرمتر، واش كيعطينا دي ميزور اكزاكت ولا تيعطينا عبار تقريبي، ولا كيعطينا هنا عبار تقريبي. باش ما كانت هاد لانسيرتيتود صغيره تتكون لا ميزور ديال لومبيرمتر مزيانه، كتكون دقيقه بزاف. لانسيرتيتود غولاتيف حتى هي نفس الفكره كتعطينا، غير هادي كتكون اون بورسونتاج نورمالمون خصنا نضربو في 100، وكاين اللي كيخليها بحال هكا. المهم الا بيتي نشوفوها في الريزوم، خليوها حتى الريزوم ونهضروا عليها شويه. نزيدو شويه هنايا نشوفو شنو عندنا. لي بروبريتي لي بروبريتي دو كورون الكتريك. كاين واحد لا لوا سميتو لا لوا دونيسيتي دو كورون الكتريك في واحد السيركوي اون سيري. الا كان عندنا سيركوي اون سيري، حطينا 3 ديال لي زومبيرمتر هنايا كيعطيونا نفس القيمه. من هنا كنستنتجو بلي راه لو كورون الكتريك كيكون لو ميم، لانتونسيتي دو كورون كتبقى نفسها، ما كينقصش الا كان السيركوي اون سيري. بالنسبه للسيركوي اون باراليل، هنا تيكون الفرق. يحطوا هنا دايرين واحد جوج اسهم، واحد خضر واحد وردي، يعني هنا لانتونسيتي دو كورون الكتريك كبيره، يعني هاد الامبيرمتر A1 يعبر لنا لانتونسيتي دو كورون الكتريك، يدوز منه هاد الوردي والخضر، السهم الوردي. هنا كيجيو كيتقسموا، ها هو الحمر مشى هنايا والخضر مشى هنا. يعني هاد لومبيرمتر A2 غتعطينا واحد القيمه قل من هذيك القيمه اللي لقينا في A1، وهاد عاوتاني A3 تعطينا قيمه قل من. وفاش نجمعوا هذيك القيمه اللي عطانا A2 A3 لقاوها نفسها هي ديال A1. ها هما عاوتاني تيتجمعوا هنايا الوردي والخضر وتيرجعوا، تيبقى عاوتاني تيدور لو كورون الكتريك. وعندنا هنا I1 ايكال I2 بلس I3، واخا المهم راه I2 قصدوا بها ديال الخضر ديال الوردي مثلا، و I3 الخضر، و I1 هو المجموع ديالهم. هادشي اللي كاين. نمشيو للريزومي، نحاولوا ندوزو على العلاقات كامل اللي شفنا في هذا الدرس. العلاقه الاولى اللي شفنا هي ديال لي كوندكتور ميتايك، فاش كيكون عندنا لو كورون الكتريك دايز في دي ميتو سلوكه بحال النحاس، بحال كتكون عندنا كيو اللي هي لا كونتيتي ديليكتريسيتي، وكاين اللي كيسميها كونتيتي تشارج اون كولوم، كتساوي ان اللي هو لو نومبر دي زيليكترون فوا او اللي هي لا شارج اليمونتير 1.6 كولوم. فاش كيكون عندنا لو كورون الكتريك دايز في دي سوليسيون الكتروليت، كتزاد عندنا واحد الفا. شنو هي هاد الفا؟ حيت هذاك ليون ما كيبقاش
واخد هي شارج وحده، ممكن يكون فيه دو شارج، ممكن يكون فيه 3. شتي كنزيدو هاد الفا لو نومبر دو شارج بورتي بار شاك ايون، و ان هنايا كيولي لو نومبر دي زيون ولا لي بورتور دو شارج كيتسمى، و كي كتبقى هي لا كونتيتي دو شارج. اي ايغال سي فوا ان على ان زيرو. هنا هادي شفناها في لومبيرمتر، الشدة ديال التيار هي سي لو كاليبر utilisé fois n le nombre de divisions indiqué par l'aiguille، n 0 le nombre de divisions total du cadran. هذاك الشيء العدد ديال التدريجات كامل. l'incertitude absolue هي سي فوا اكس على 100. سي عاوتاني لو كاليبر اكس هنا هي لا كلاس دو لاباري. هاد لا كلاس دو لاباري كتوريك واش هاديك لاباري كتعبر مزيان ولا ما ولا كتعبر ولا كتغلط بزاف الى اخره. الانسيرتيتود غولاتيف هي الدلتا اي. الدلتا اي اللي حسبنا هنايا على اي، لا درنا في 100 لا ضربنا في 100 كنكتبوا اون بورسونتاج. شي بغيت نقول لكم قبيل، ولا ما ضربناش في 100 بحال الفوق، لا لاحظتوا هنايا راه ما ضربوش في 100، يعني كتكتبها وما كديرش حدا هذيك بورسونتاج بحال هنا ما دايرينش في 100، يعني كتخليها بهذاك الشيء باش خرجات. ما تضربها، ما ديرش لها هذا الرمز ديال البورسونتاج، ولا درتي هذا الرمز ديال البورسونتاج ضرب ديك القيمه اللي خرجت لك ضربها في 100. اخر حاجه معنا هنايا لا لوا دي نو. فاش كتكون عندنا بزاف ديال السلوكه ملاقين كنشوفوا لا الصون ديال هذوك اللي داخلين، دوك لي زانتونسيتي اللي داخلين كيساويو هذوك لي زانتونسيتي اللي خارجين. هنا خديت واحد لانتونسيتي داخله والاخرين خارجين، دونك اي 1 غادي تساوي اي 2 بلس اي 3 بلس اي 4. كون خدينا اي 1 و اي 2 داخلين و اي 3 و اي 4 خارجين، خصنا نكتبوا اي 1 بلس اي 2 ايكال اي 3 بلس اي 4. هادشي كامل خديناه من هاد الموقع. كنشكروا الاساتذه اللي تيقوموا بنشر الدروس ديالهم في هاد الموقع. الدرس الفوقاني راه بارطاجيته معاكم، راه تلقاوه هنايا، راه تلقاوه في هاد السيت pc1.ma. الله يعاونكم حتى لشي درس اخر ان شاء الله.